البنات؟ كي عشيتوا؟ لاباس؟ الحمد لله. البنات هنا باغا ندير معكم واحد الوصفه اللي هي ما شاء الله مليحه للكحه ومليحه لاغريب ويشربها الكبير والصغير. انا شفتها في الفيسبوك، البنات كاتبتها وحده حاطتها، بغيت نجربها مع البنات اللي ما يكونوش شافوها واللي ما يكونش عندهم الفيسبوك. بغيت العالم كامل يشوف هذه الوصفه لانها تعطي نتيجه ولا اروع بالنسبه للكحه. اول حاجه واش عندي البنات؟ عندي كاس كبير كيما هكا تاع ما، اللي بنا عندها العائله كبيره دير 2 كيسان تاع ما. انا عندي العائله صغيره درت كاس تاع ما وكاس تاع اتاي صغير ولا فنجان تاع السكر كيما هكا. البنات قربي لهم بنتي باش تشوفوا. وهنايا واش ندير نزيد عليهم، نغسل القرفه مليح مليح ونزيد عود كيما هكا تاع قرفه، وندق كيما هكا الخنجلان. عندي شويه تاع خنجلان ندقه كيما هكا في المهراز باش يطلق لي الريحه، ونشله. شوفوا البنات هاني شللت هاد شويه تاع الخنجلان. وهنايا عندي شويه تاع قرنفل. البنات خلوه كيما هكا بالراس تاعه، جيبوا القرنفل اللي يكون عنده الراس ما يكونش راسه مقلوع كيما هكا باش ينفعكم. ديروا كونتيتي كيما هكا حفينه صغيره، اغسلوها مليح مليح وزيدوها. هاد البنات المكونات كامل اللي درتهم راهم ملاح لاغريب ملاح لهاد اللوبه، الله ينحيه علينا ان شاء الله. واش نزيد معاهم؟ نزيد معاهم الليم، نديره دوائر. نغسل الحبه تاع الليم اولا، هاني قطعت غسلتها عفوا، ونقطعه كيما هكا طرونشات صغار كيما هكا. البنات نزيدو حيده، هاهي كيما هكا. ها قلت لكم البنات انا درت غير كونتيتي قليله. اللي عندها العائله كبيره دير 2 كيسان تاع ماء ودير 2 فناجيل صغار تاع السكر. انا راكم شفتوني درت كاس، واللي عائلتها كبيره دير 2 كيسان 2 فناجيل سكر و2 كيسان تاع ماء باش يقطع عليها كيما هكا. البنات نديره في النار حتى يبان يثقل عندنا يولي كي السيرو، ومن ثم كي يبغوا الاولاد يرقدوا الاطفال نعطوهم يشربوا جمغار في الواحد وما يشربوش الماء من وراه ويرقدوا، وان شاء الله بالشفاء عليكم. دوك يوجد نوريه لكم. هنا البنات ها هو هنا السيرو تاعي راه وجد. شوفوا ما شاء الله كي جا عطى لون وخدا اخر كاع. شوفوا لا كولور تاعه ولا تبدل اللون تاعه وثقال، وراها الريحه ما شاء الله غير ريحه الخنجلان والقرفه والقرنفل. شوفوا دوك هنا واش ندير؟ نخليه يبرد تماما ومن بعد نسده ونعطي للاطفال يشربوا ان شاء الله بالصحه والهنا علينا وعليكم. وجربوا هذه الوصفه في هذا البرد وفي هذا المرض ان شاء الله، الله يرفد علينا الوباء ويعطينا صحه جديده ان شاء الله. ومع السلامه البنات.